السلام عليكم البنات. المهم هنايا هاد الفيديو هاد اليوم ان شاء الله بغيت نهضر لكم شوية على FAIOS اللي كانوا من فرنسا وما عطاوش ليهم بينالتيس للمغرب باش يديروا بينالتيس. كان من حقهم حيت كان الغلط من فرنسا، وعاد داروا جبدوا ليها الترخيطه الصفراء بولفاف، فهو ما كانش الغلط. هانتوما غادي تشوفوا الفيديو، راه فرنسا اللاعب ديال فرنسا هو اللي ضرب بولفاف باش طاح، فكانت في حقه بينالتيس. ولكن ما عطاوش. شوفوا هاد ال FAIO عاوتاني، شوفوا كيف كانوا كيشدوهم، هادشي ما يقدروش يديروه وطاحوا عليهم. بصراحة كان واحد partido اللي فيه بزاف FAIOS وما هضروش عليهم. ما عرفتش هادشي واش كان تحت منهم شي فلوس ولا شي حاجة، والله ما نعرف. ولكن هادشي كان FAIO وكان في حقها المغرب، كانت في حقها واخا تجيب غير جول واحد. المهم واخا تربح فرنسا، حنا مالينش تربح فرنسا ولا المغرب، ولكن هنايا لقينا بزاف ديال الحقد على ناس بلادنا او المغرب بالذات. فهاد الشيء غادي نقول لكم. كنتمنى يا ربي الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ليا like والاشتراك في القناة. والناس اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو حطوا ليا في التعليقات، قولوا ليا شنو بان لكم حتى نتوما، واش حتى نتوما شفتوا هذا الشيء ولا لا. ف بسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد في رعاية.